حاجة والله خيلتني. ما عم تفهم انت، بعد اللي عمله ابي مستحيل رانيا تسامحني. فضحنا يا زلمة، والله العظيم ما عم بعرف شو بدي ساوي. حبيتها للبنت وبعدين زليتها. كاظم؟ ها؟ يعني ما فينك تتزوج إلا بموافقة أبوك؟ طبعا. طيب شو رأيك نقتل أبوك؟ ولا أنت حمار شي؟ لك حمار. إيه والله ما في غير هالحل. ما بدي. لازم تشربي شيء، انت قاعدة بالقهوة مو بالشارع. مو اهلين غنوة. شو طالع؟ ما كنت اجيت لهون. ما رح اتاخر كتير. قلي سمعت شي جديد عن منى؟ بصراحة يا غنوة سألت كل المرضى عنها، كل ما دخل واحد لعندي كان يحكي وما أحلاه، وبس اسأل الواحد عن منى فجأة بيصير أخرس، ما بيعود يحكي ولا كلمة. وأنا كمان كل ما سألت حدا عنها بيتحجج بالشغل وبيروح أو بيغير الموضوع من أساسه. وينها هلأ؟ ما بعرف. يلا أنا لازم روح هلأ، بشوفك. طيب علي، بشوفك بعدين. حسين، أنا غنوة، افتح الباب. حسين أنت كنت متوقعة أنك هون. مثل ما وعدتك حاولت أسمع أي خبر عن منى من شانك، بس الناس انزعجوا لما كنت عم بسألهم عنها وما حدا منهم رضي يحكي. ما رح تجاوبني؟ شو ما بدك تحكي؟ ما بدي أجرحك. تجرحني؟ أنا ما بناسبك، فهمي هالشي واتركيني، مستحيل حبك. حسين. شوفي، لا تعامليني وكأنك عم تحميني. منى اجت لعندك، كان لازم تخبريها اني عايش، مو بس تتظاهري بالحب كل لحظة قدامي. فكرني عم اتظاهر؟ اسمعي، انا بحب منى ولازم تفهميها بقى. اصلا انت اللي خربت كل شيء. نسيت انك تركتها مع الولد اللي ببطنها؟ برأيي انه يومها كانت محتاجتك اكثر من هلأ. انساها احسن لك لانها ما رح ترجع لك. يا رب، انت مستحيل تكوني بتحبي، انت اكيد مريضة، شوفي دكتور، روحي. بعتذر منك لاني حاولت خليك تحس بمشاعري. هلأ ما عاد يهمني اي شيء، بس بدي اياك تفهم منيح. يمكن غلطت كتير بس انا حبيتك من كل قلبي وما كنت عم بتظاهر. يلا روح دور على حبيبتك، شو مستني؟ مستنية هون مثل العادة. ما بدك تطلع من أوهامك؟ Yollara düşmüş sevdam dilsiz, hazana dönmüş yapraklar susuz, yaşıyoruz böyle yersiz, yuvasız. Yüreğimi sardı yanar suarsız, kıştan medet yok yağmursuz buzsuz, yaşıyoruz böyle yersiz, yuvasız. Kanadı kırık kuşlar da قلت لي ما رح تتركني أبدا، بس أنت تركتني. ليش تركتني؟ Böyle yersiz, kimine kader talihsiz, bahtsız. Yolcuyuz bir de dünyada ansız. Yaşıyoruz böyle. ماجدة، شو؟ شو في؟ ولا شيء، اشتقت لك. كأنك ما سمعت باللي صار؟ سمعت، الكل سمعوا. وانت شو قررت؟ انا فكرت استنى يعني. رح اقول لك شو حيصير. حتدور لك امك على عروس لحتى ما تجن وتساوي مثل كاظم. انا متأكدة. شو هالحكي يا ماجدة؟ إذا ما ركضت على إيديك وإجريك يا مروان لتتجوز ما بيكون اسمي ماجدة. شو؟ مبين كتير معصبة. لا تضحك، فرجيني شو حتساوي. وينه؟ مين؟ بكفي تمثيل. وين ابنك؟ والله لساوي فيكم العجب. وينه؟ مين قصدك؟ اشمي حالك. يلا يا شباب، كبوا لي هالاغراض عن الجسر لشوف. كبوها كلها، لا تخلوا لهم شيء. يلا. كيف؟ عجبك؟ قولي لابنك وجوزك يسألوا عني، قولي لهم انه اسمي جلال، انا فرجيهم.